الحمد لله الذي نزل على عبده الفرقان ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والذكر الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتر بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين. بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف، بقعة أسري بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه السلام لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخادم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله عليه السلام، فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى. إنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني، إنها تؤامر مؤامرات خطرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها. إنها تدبر مخططات دنسة فتقيم فيها محافل الرقص والغناء، وتفتح أبوابها للعاريات والفاحشات، فتجول فيها باديات عن نهورهن وسيقانهن متنزهات كأنهن يتفرجن في مقام الخلاعة والفجور. والحكومة الإسرائيلية الغاصبة والقوات اليهودية تمهد السبل لإهانة تقدسها وإبادة وقارئ الشامخ العالي، وهذا هو أكبر شغل لها وأعظم هدف لها. أنا أكتفي بهذه الكلمة.